السلام عليكم. اليوم في هذه الحلقة هذه ولا في هذا la vidéo هذا غادي نشوفوا كيفاش غنطبعوا على t-shirt polycoton، ياك؟ بعد ما centrيت انايا التيشيرت، جبتو في le centre ديالو، ياك، باش يجيني في النص، ما يجينيش ال design ديالي ما يجيش عوج. صافي، كنقادو بحال هكا ونشعل la machine باش نقول لكم شحال نعطيها في ال température، شحال نعطيها في ال set وشحال من seconde. La machine ديالي شعلات دابا، غنعطيها في ال température ديالي انا 350، 350 في ال température، 350 في ال set و 50 secondes. Set 350، صافي، وغنخلي la machine ديالي تسخن. اللي ما سخناش ونرجع لكم. Donc la machine ديالي راه وصلت ل 350، داكشي اللي عطيتها. هيا عجبت تصوني دابا. اول حاجة ديما كنديرها، ياك، كنصلح التيشيرت ديالي انايا ونحط Téflon. Téflon هذا راه عازل حراري، ما كيخليش الثوب يتحرك، ياك، وما تخرجش فيه حتى الصفور. الا كانت شي حاجة لاصقه في هادي ولا الحرارة كانت بزاف على التيشيرت، ما يتحركش وما يعطيش الصفوريه بزاف ولا ما يعطيش الصفوريه بالضبط. Donc هذا راه كيدير شي 150، 100 درهم، ما عقلتش الميترو. Donc انا كنحطو بحال هكا، ياك. اول حاجة ديما كنصلح، عقل على هاد القاعده، اول حاجة ديما كنصلح التيشيرت ديالي. نهبط هادي هكا، ياك، كنعطيها واحد 5 ثواني بحال هكا، صافي، نعاود نحيدها. ياك، نحط ال Téflon ديالي. هادشي دابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد design ديالي اللي صوبت، ياك. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا، خصني ضروري ن contourer انايا الورقة ديالي. باش الا كانت ن contourer الورقة بالمقص، ناخذ المقص ونحاول ن contourer الورقة ديالي من هنا. الا كانت في l'imprimante، واش كتكون الورقة جاية خارجه، كيقدر تقيس هذيك la tête هنا ويشد المداد هنايا، ياك. الا مشى شد المداد هنا وحطيت الورقة هنا وطبعت، غيتطبع ال design ديالي، ياك، وغيتطبع حتى هذاك المداد اللي déjà كاين هنا، غادي يتطبع حتى هو، غيخرج ليا على كلشي، غيولي ال design الوسط وجاي واحد الخطوطه في الجناب ديال هذاك المداد اللي فيه. Donc انا شنو غادي ندير؟ غنشد هذا غن contourer واحد شوية على حساب انا شحال خصني ن contourer. الا كان ال design واصل حتى لهنا، ن contourer شوية بحال خاص شي حاجة صغيرة. انا عندي انا كاين اتساع شي زيد، ما عندي ما ندير. صافي، كيبقى عندي انا بحال هكا ال design ديالي، ياك. نكون déjà préparé انا سكوتش، كنحاول ن centrer الوسط، ياك، centrer الوسط. انا كن centrer بعيني، ياك، مع la machine هادي وكن centrer. الا بغيتي تخدم نتايا خدم بهذا. الا كنتي باقي يلاه بادي ما عرفتش كيفاش ت centrer، خذ مترو بحال ديال الخياطة ولا تحسب من هنا. ملي ت centrer هادو مع هادو، ياك، هاد القناش، l'espace اللي غتكون هنايا، ياك، في هاد الدراع هي غتكون هنايا نفس l'espace قدها. وكتعبر ثاني من هنايا، من هنا ثاني، من la machine، ال tapis ديال la machine، شحال من هنا حتى لهنا، شحال تقريبا، صافي، وت centrer يها الوسط. هادشي اللي كاين. ايوا، ومن بعد كدير السكوتش ديالك، صافي، تاخد سكوتش هنا باش ال design ديالك يبقى الوسط، صافي، باش ما يتحركش. Donc انا غادي ناخد سكوتش نديرو هنا، ياك، باش ت fixa. ناخد الاخر نديرها هنا، ياك، هكا، صافي، صلحت لصقت ال design. Téflon عاوتاني، ياك، باش ما يتحركش التيشيرت ديالي. ندور la machine ديالي، ميكونش مزيره بزاف، oui، ون clique على المربع باش يحسب ليا 50 secondes اللي عطيتها. درنا 350 في ال température، 350 في ال set، 50 secondes في الوقت. صافي، غتحسب ليا 50 secondes وغادي نرجع لكم. Donc الوقت ديالي رسالة هنايا، ياك، ها هي كتصوني. نورك على المربع باش تقطعها، صافي، نجرب ال Téflon هكا باش كيكون لاصق الفوق، ونقطعها، صافي، وندورها. انا غنوريكم واحد القاعدة زوينة دابا باش لا au cas où كنتي غلطتي في ال température ولا نسيتي شي حاجة ما تخسرش، حيت لا هزيتي الورقة راه مستحيل ترجعها كما هي. شوف انا شنو كندير. انا كناخذ جوج ديال الكيسان، ياك، كناخذ جوج الكيسان بحال هادو، كنجي كنحط واحد الاول، كنحط الثاني. Déjà الورقة باقا ما تحركاتش، ياك. شنو كندير؟ كنحاول نطل على ال design ديالي واش خرج ليا مزيان في التيشيرت ولا لا. Donc انا بان ليا ال design ديالي خرج مزيان في التيشيرت، صافي كنحيد الكيسان ونحيدو. ما بانش ليا خرج بحال هكا، كنرد داكشي كما هو، ياك؟ كنحيد الكيسان ونعاود نهبط عليه بالبريسه الا كنت غلط في الوقت ولا ما طلعش ليا مزيان ولا شي حاجه. حيت داكشي دابا كاين دابا باش تفهموا واحد الحاجه، راه كاين des conditions، كاين بزاف د الحوايج كيخليو ان ال température وشحال ديال ال secondes يتبدل من الماكينة للماكينه. حيت دابا راه ملي كتزير هنا راه حاجه، ملي كترخف شوية راه حاجة اخرى. وثاني المداد حتى هو راه كيلعب دور. الا كان المداد عندك qualité عيان غيطلع لك الصفوريه ولا ما يخرجش لك داكشي، خصو الحرارة بزاف. الا كان qualité مزيان، انت مع الوقت كتحاول t'adapter داكشي. انا كنعطيك الوقت اللي مزيان وكيبقى زايد واحد شويه، بحال 340، 350، 50 secondes ولا 60 secondes ولا 40، 45، انت كت adapter داكشي ديالك كما هو. Donc انا راه خرج لي ال design مزيان، صافي كنحاول نحيد هذا الشيء ديالي من هنايا. كما قلت لكم contour يت انا الورقة باش ما يخرجش ليا الخطوط هنا. كون كان شي مداد خليت انايا الراس قاس هنا وطبعتها، يطلع ليا شي خط هنا، donc راه مشى كلشي. صافي نشوف انا كيفاش خرج ليا التيشيرت ديالي. ها هو، شوف بان لكم في الكاميرا ها التيشيرت ديالي كيفاش خرج. انا غنوريه لكم في التصاور.